के लिए इसके बाएं जानिब जलसगाह के बाएं जानिब इंतजाम किया गया है। तो जो माँ बहनें आ रही हैं वो इधर ना आकर डायरेक्ट बाएं जानिब आप जाएं, वहाँ आपके बैठने का नज़्म किया गया है। कुरान करीम की तिलावत हो रही है, आप हज़रत का गौर समाअत फरमाएं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. ما شاء الله. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه ما شاء الله. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. ما شاء الله. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. ما شاء الله. أليس الله
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ما شاء الله. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين جزاك الله. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم